السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة وبطول العمر، مع فيديو جديد ونهار جديد. نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم بغيت نطيب معكم واحد الطويجين. دايرة هنا واحد شوية الماء وشعله البوطه، ندير فيه بصيله، غنديرو غير بخضيره، نتوما غتشوفوني الخضرة اللي غندير. ندير بصيله. ديرين اخواتاتي؟ لاباس عليكم؟ كي دوزتوا العيد؟ بخير على خير؟ شكرا اخواتاتي على ال commentaire اللي كتخليو ليا، الله يحفظكم، بقاو ديما مسانديني، الله يسهل عليكم يا ربي. بارطاجيو الفيديو مع الاهل ديالكم والاحباب. البصله ما كتبقاش كذوب. ندير على الحيمات، نخليها يتقلاو شوية. درت الطويجين غير صغيور. على قد جوج الناس. ندير الثومه، غندوز ندير الربيع حتى هو، غنخليه يتقلى. نغطي عليه نخليه يتقلى. البصله ما كتبقاش، نتوما تعرفوها كدوب. نغطي عليها دابا حتى تبان لينا البصله. نحضر هانتوما بطاطا، شوية ديال اللوبيا، جوج بطاطات، هاد القريعه هادي كدير مع جلبانه، ولكن جلبانه انا ضارني مصران ما نقدرش ناكل جلبانه، وشوية ديال الزيتون. جلبانه هاد القريعه زوينة شريتها جديدة. غنكمل هادو ونقصص الربيع. الربيع غنديرو ملي تشحر لينا الحيمات يتشحروا، غنديرو دايرة لا زيت لا والو حتى يتشحر مزيان، عاد ندير الزيت وندير العطريه. ديريها هكا. كملوا معايا خواتاتي الفيديو حتى الاخر وتفرجوا فيه، خليه يدوز، ما بغيتوش تبقاو تشوفوا فيه خليه يدوز حتى تساليو وصافي. الا كنتو تقضيو شي شغل خليه يدوز الفيديو، ما فيها باس. ما كنديرش فيديوهات انا طوال، دغيا كيدوزو. صافي ها الربيع درناه. كملت القريعات. هانتوما القريعه كنحيد ليها هاد الوسطانيه، كنخليها بحال هكا كتجي زوينة. يتقلى لينا اللحم، عاد ندوزو نديرو العطريه. العطريه راه باينة، كلشي كيعرف يدير العطريه. هاد القراية حيت كدوب. هي اصلا كدار مع جلبانه ومع البسباس، ولكن انا جلبانه كدورني ما نقدرش نديرها. قلى لينا اللحم ونرجع معاكم. هانتي اختي ها هو تشحر، شفتو، ومازال طلق الماء ديالو، البصله طلقت الماء. غندوز دابا ندير العطريه، غنديرها هنايا، ندير العطريه هنا، غندير فيها قزبر. حيت ما غنبقاش نقلب اللحم، غنخلي البصله لتحت، ما نبقاش نقلب في اللحم. ندوز ندير هذا تحميره، شوية ديال التحميره. التحميره ضروري كنديرها انا في الطاجين. غندير هذا الخرقوم، وغندير سكينجبير. انا كنقول لكم اخواتاتي، كل واحد بزاف ما غنديروش، كل واحد كيعرف الطريقة ديال الطاجين ديالو. وغندير الملحة، الملحة على حسب الذوق كل واحد. صافي غندير عليه شوية ديال الماء. هانتوما غير شوية ديال الماء. هانتوما هو قلا البصله حتى اللحم، غنخليه تحت، نخليه البصله تحته. بسم الله. صافي نزيد واحد شوية ديال الماء نشلو هاد الزليفه. صافي راه كيشرب العطريه كامل، كيتنسم كامل، ما كيبقاش تما الخضرة كتولي منسمه. غندوزو نديرو خضيره. بلاتي نحيد هاد القرعة ديال اللوبيا. هانتوما خواتاتي غير شوية ديال اللوبيا كانت ليا. هادشي كلشي كيهبط، ما تبقاش. غندير البطاطا القرعة غنديرها هي حيت هي كطيب دغيا، غنديرها من الجناب. البطاطا تاعي غنديرها دوائر، واخا راه كطيب دغيا، كلشي كيطيب في دقه. ماشي تقولوا حيت اللحم حيت اللحم خصو يطيب ولا، كلشي كيطيب. وكيتنسم قريعه. نوريكم الطريقة انا اللي كندير. الكريعه ملي كطيب كتجي زوينة بالماء، هاد الماء كافي. غندير شوية الزيت من الفوق، غندير انا زيت العود. كيتنسم كامل. وشوية ديال الزيتون، عندكم فلفله حارة ديروا فلفله. صافي هانتوما نوريكم اش كندير ليها هنايا باش يطيب اللحم ويطيب كلشي. كنغطيه بهاد بلاتي نقص العافية، نقص العافية شوية، غنخليو شوية. كنديرو هذا بحال هكا وكنغطيو عليه. عرفتو من يجي فل ولا بدا يفيض ليكم غديروا معلقه من هنا بحال هاد الطريقة. بدا داك المرقه كتخرج غديروها فوق الكاعه، غديروها شتي بحال هكا. هذه هي الطريقة. كيطيب بالخف ما كيتعطلش في الطياب. هاكا كنغطيو عليه ونخليوه كيطيب على خاطر خاطرو. ملي يطيب نشاركو معاكم ان شاء الله. ونحيدوا ليا الجناب على حساب العافيه، صافي. هاتي اختي الطويجين طاب، شوفوا طاب ما شاء الله. دابا غنطفي عليه شويه، نطفي عليه. هانتوما المرقه زدت غير الزويته بقات، كانت مريقه غزاله. دابا نطفي عليه ونخليه يبرد شوية باش نتغداو بصحتكم وراحتكم. تتوما غداكم، انا نطفي عليه دابا. بصحتكم وراحتكم تتوما غداكم. ما تنساونيش اخوتي من like، الله يسهل عليكم، وبارطاجيو مع الاهل والاحباب، وكتبوا لي واحد commentaire كي جاكم الطويجين بالخضره شوية اللحم، ما فيهاش غير جلبانه. بغيتش ندير جلبانه المصران، كيضرني المصران، ما نبغيش ناكلها. هانتوما بالصحة والراحة تتوما غداكم. يلا خواتاتي خليت لكم الراحه، السلام عليكم.